ولا تحقق الحياة الزوجية أهدافها بوحي من النوايا الحسنة فحسب. ملخص كتاب العلاقات الأسرية، تأليف حصة بن صالح المالك وربيع محمود نوفل، بصوت قمر الصفدي. إن الكمال الإنساني للرجل والمرأة على حد سواء هو الذي جعل منهما أساساً لتكون البشرية، ومجرد التفكير في التفضيل على أساس الجنس أياً كان يعد قصوراً في العقل والمنطق وفي الفطرة التي جعلنا عليها الخالق، الذي ساوى الناس جميعاً ولم يفرق بينهم إلا بالتقوى. والزواج هو الرباط المقدس الذي يباركه الرب ويؤيده الناس لتجتمع هذه الأنفس المنفردة المتفرقة وتتآلف وتطمئن تحت مظلته، على أن تكون المودة والرحمة هما الطريقة والمنهج الذي يحكم العلاقة الزوجية ويقويها، ثم تزينها ثمرات زواجهما وهم الأبناء. وهذا لا يمنع أن يكون هناك اختلاف في الخصائص بين الرجل والمرأة، ولكن هل يكون هذا الاختلاف وسيلة للتكامل والتكاتف واكتشاف الحياة سوية، أم يتحول إلى خلافات وأزمات أسرية؟ الإجابة تحدد مستوى التوافق الأسري، فتعرض الأسرة لتحديات وصعوبات هو أمر وارد، ولكن ما نوعها؟ هل هي بسيطة قابلة للحل بسهولة، أم ينطوي عليها الكثير من التعقيد؟ وما هي الطرق السليمة لعلاج المشاكل الأسرية والوقاية منها؟ استعد لسماع حقائق جديدة وإحصائيات مخيفة في عالم الزواج. الفصل الأول: تحول محور القرابة من الأمية في المجتمعات البدائية إلى الأبوية. يعد نظام المعاشر أقدم تجمع إنساني وجد في تاريخ البشرية في قبائل أفريقيا والهند، وهو نظام غامض من حيث عدد أفراده بتراوحهم بين بضعة إلى مئات الأشخاص، ويتألف المعشر من أسرة أو مجموعة من الأسر المتشابكة والمبنية على تعدد الزوجات، فتكون عبارة عن رجل وعدة نساء وأطفال. ونظراً لغياب الرجل لفترات طويلة عن أسرته للصيد ورعي ومطاردة الحيوانات وجني الثمار كوسيلة لكسب العيش، كانت المرأة هي محور القرابة في المعاشر ولها ينسب الأطفال. وهناك جماعات بدائية عددها كبير لدرجة عدم تمييز الأسرة عن العشيرة، وجدت في أمريكا وأستراليا وتسمى بالتوتمية، والقرابة فيها ليست بيولوجية أو قرابة دم، وإنما الانتماء لذات التوتم الذي يقدسون ويظنون أنهم منحدرون منه من الطيور وأنواع أخرى من الحيوانات والمظاهر الطبيعية، ويحرمون لمسها أو ذبحها إلا في مناسبات خاصة. وتصل قدسية التوتم إلى تحريم زواج الرجال والنساء الذين يتبعون نفس التوتم. أما الأبناء فأمامهم ثلاث حالات: إما أن يتبعوا توتم أمهم فتصبح هي محور القرابة وأهلها أهلاً لهم والأب يبقى غريباً، أو يتبعون توتم أبيهم ويستقرون في منطقة عائلته وتبقى الأم غريبة عنهم، أو يتم اتباعهم لتواتم المنطقة التي تم فيها الحمل أو تحرك الجنين فيها لأول مرة. نلاحظ أن معظم المجتمعات البدائية كانت الأم فيها هي محور القرابة، وبعد أن تعرضت المرأة لحملة تشويه تاريخية باعتبارها من الأرواح الشريرة التي يجب التخلص منها، ولأن الرجل كان يعمل قديماً بالمهن الشاقة، أكسبه ذلك بنية جسدية وعضلية مكنته من فرض سيطرته عليها. ثم ظهرت مهنة الزراعة وغيرها من المهن السهلة، ولم يعد الرجل بحاجة للابتعاد عن أسرته. وبعد انتشار الحروب
وحاجة الرجل لبقاء أبنائه الذكور بجانبه لمساندته، ودعم الأديان لأولوية القرابة الأبوية، تحول محور القرابة من الأم إلى الأب. الفصل الثاني: الأسرة أساس بناء المجتمع ومدرسة الفرد الحياتية الأولى. الآن لو تعمقنا بمفهوم الأسرة كأصغر بناء اجتماعي، فسنجدها تتألف من الأب والأم وأبنائهم غير المتزوجين، يعيشون معا غالبا كوحدة واحدة، ويكونون ويتناقلون ثقافة وعادات مشتركة بالتفاعل معا، وارتباطهم بروابط نفسية وعاطفية تضاف إلى الروابط والأدوار البيولوجية الموثقة بالزواج، والتي تجعل لكل منهم مسمى خاصا حسب موقعه في الأسرة، مثل أب، أخ، أخت، ابن. وغالبا يمر الفرد خلال حياته بنوعين من الأسر، وهما أسرة التوجيه، وهي الأسرة التي ينشأ فيها مع والديه وإخوته، ثم أسرة الإنجاب، وهي الأسرة التي يكونها لنفسه مع شريك حياته وأبنائه. وبالرغم من أن المنظور اللغوي لمفهوم الأسرة يوحي بالأسر والقيد والارتباط كما هو مشتق من اسمها، وهو أمر واقعي تتطلبه مسؤولياتها وأعباؤها، إلا أن الإسلام يرى في الأسرة السكن والطمأنينة وامتداداً للحياة وسبيلاً للتعايش والاستمرار والإحسان فيها، يولد السعادة والرضا. ولأن الأمور الجميلة في الحياة لا تتحقق بمجرد تمنيها، فإن بناء أسرة سعيدة وناجحة يتطلب البذل والجهد والتضحية في سبيلها، لتكون أساس بناء المجتمع والمدرسة الأولى التي يتلقى فيها الفرد أول دروس حياته. من ناحية أخرى، أدت حركة التحضر والتطور الاقتصادي إلى تغير شكل الأسرة ومهامها، فتحولت من منتجة إلى مستهلكة، وزاد عدد الأفراد المتعلمين والذين يعملون ويساهمون في الدخل الأسري، وقل حجم الأسرة بسبب تحولها من الأسرة الممتدة إلى الأسرة الزواجية الحديثة. إلا أن التغييرات لم تكن عميقة، ولم تتحول معها الأسرة إلى بيئة بيولوجية هدفها التزاوج والإنجاب فقط، فبقيت تحتفظ بوظائفها الأساسية من تربية للأبناء وترسيخ القيم الإنسانية المثلى كالحب والاحترام والتعاون، وتهيئتهم للانخراط المجتمعي، وتلبية الوالدين لحاجات أفراد الأسرة المادية، وخلق جو أسري صالح لينشأ فيه الأبناء بشكل سوي. ولكن هل تتنوع أشكال الزواج برأيك؟ الفصل الثالث: شكل الزواج الناتج يعتمد على منهجية الاختيار الزواجي. الزواج حدث مهم يتوسط الميلاد والموت كمكمل لحياة الإنسان، وهناك من يعده نظاماً إلهياً مقدساً تكون الأسرة فيه جزءاً من الامتثال للأوامر الإلهية وتقديمها على الرغبات الشخصية، وبالتالي فهو نظام لا يخلو من التضحية. وآخرون يعدونه نظاماً اجتماعياً يتحكم فيه الرجل كصاحب السلطة الأولى، ثم الأعراف والتقاليد المجتمعية. إلا أن المنظور الحديث للزواج يرى أنه يدعم مصلحة الفرد بامتياز، يصنع فيه اختياراته بنفسه، ويحدد من خلالها نجاحه من فشله. فتتم عملية الاختيار الزواجي بأحد المنهجيتين الآتيتين: أولاً، قواعد الزواج الخارجي التي تحدد عدم إمكانية زواج الشخص من داخل عائلته أو الجماعة التي ينتمي إليها، كتحريم زواج الأخ لأخته أو الأب لابنته. وثانياً، الزواج الداخلي الذي يحمل المعنى المغاير بفرض الزواج من داخل الجماعة أو العشيرة، كإلزام الشخص بزواج أرملة شقيقه أو أخت زوجته المتوفاة للحفاظ على مصلحة العائلة والأبناء إن وجدوا.
وينتج عن منهجيات الاختيار الزواجي أشكال متعددة للزواج، فتشمل الزواج الفردي وهو الأكثر شيوعاً، وفيه يتزوج كل من الرجل والمرأة لمرة واحدة طوال فترة زواجهم. وهنالك أيضاً الزواج المتعدد بأشكاله الثلاثة كتعدد الزوجات، وفيه يتزوج الرجل بأكثر من امرأة، والذي يحظى بتأييد 77% من المجتمعات في العالم، ولكن لا يقبل عليه إلا 8% فقط. والنوعان الآخران قمة في الغرابة، أحدهما يسمى تعدد الأزواج، وفيه تتزوج المرأة بعدة رجال، إذ كان هذا النظام شائعاً في بعض القبائل الأفريقية التي يفوق فيها عدد النساء الرجال، ولعدم سماح الوضع الاقتصادي لكل رجل بالزواج من امرأة، فأصبحت المرأة في هذه القبائل حالما تتزوج رجلاً فإنها تصبح زوجة لإخوته أيضاً. والأخير هو الزواج الجماعي الذي كان شائعاً في العصور القديمة في قبائل الإسكيمو والتبت، ويتزوج فيه عدة رجال لعدد مساو لهم من النساء، فتكون المرأة زوجة لكل الرجال والرجل زوجاً لكل النساء. ولحسن الحظ هذا النوع من الزواج لم يعد موجوداً في وقتنا الحالي إلا في حالات شاذة ومعقدة في أمورها التنظيمية والمادية والإنجابية. والآن لنتعرف ما هي أهداف الزواج وما هي أسس اختيار شريك الحياة. اقتباس: وهكذا جاء الإسلام لينصف المرأة لأول مرة في تاريخ الديانات والحضارات على السواء. الفصل الرابع: أهداف الزواج تتحقق باختيار شريك الحياة المناسب. تتعدد أسباب الزواج شاملة الحاجة للإنجاب وإشباع الحاجات الجنسية والسعي للاستقرار العاطفي والمادي والرغبة في الاستقلال عن الأهل والبحث عن الغنى ورفعة المكانة الاجتماعية، أو لربما قد يكون نتيجة لضغوط الأهل وتقدم العمر والوحدة. أما عن طرق اختيار شريك الحياة فإما أن تتم بشكل تقليدي عن طريق الأهل والمعارف كما في الطبقات الفقيرة ذات الأسر الممتدة التي لا تسمح بالتعارف قبل الزواج، في حين أن الطبقات المتوسطة تختار بالتعارف في أماكن العمل أو الدراسة على أساس التقارب لطبقتها الاجتماعية والتواضع في متطلبات الزواج خصوصاً المادية. أما الطبقات العليا فتفضل الحب قبل الزواج وتشترط الأصل والغنى والمكانة الاجتماعية المرموقة. وهناك أسس لاختيار الشريك المناسب دعمها الإسلام، أهمها حسن الخلق والدين كصفة جامعة لكل المحاسن، والودود الولود أي المحبة والمنجبة للأطفال، بالإضافة إلى الجمال وحسن المظهر والقبول والتقارب في السن والمستوى التعليمي والثقافي والاجتماعي والمادي. وبالنسبة للعقبات التي قد تمنع الزواج فتتضمن اختلاف الدين أو الطائفة أو العرق أو اللون، وعقدة أوديب التي يكون فيها الابن شديد التعلق بأمه أو البنت بأبيها. وحتى يسود الأمان والاستقرار الأسري ويحصل كل فرد في الأسرة على حقوقه يجب أن يلتزم بأداء واجباته، فالزوجة عليها طاعة زوجها والاهتمام به وحفظ سره وبيته وماله وشرفه، وفي المقابل على الزوج حسن معاملة زوجته والإنفاق عليها والصبر على أخطائها وإعانتها على بر أهلها. وحتى الأبناء فلهم حق الاسم الحسن والرضاعة ورعايتهم في الصغر رعاية نفسية وصحية وعاطفية ومادية، وعدم التمييز بينهم. وعندما يكبر الآباء يجب على الأبناء رعايتهم والإنفاق عليهم وأن يكونوا صورة مشرفة لهم بأخلاقهم، وعلى الأبناء زيارتهم وإشراكهم ومشاورتهم في أمورهم الحياتية ولين الحديث معهم، وعلى الإخوة أن يكونوا سنداً لبعضهم ويتعاونوا على إسعاد وبر والديهم.
لكن ما الذي يمكن له أن يسبب التفكك الأسري؟ الفصل الخامس: تمثل طريقة استجابة الأسرة للحدث إما سبباً لحدوث المشكلة أو لحلها. تقسم أسباب تفكك الأسرة إلى إرادية، مثل الطلاق والهجر والسفر إلى الخارج وتعدد الزوجات، ولا إرادية مثل الموت والمرض وفقدان العمل أو السكن والحروب والكوارث الطبيعية. وعليه فلا تخلو أي حياة زوجية وأسرية من حدوث المشكلات، ولكن ما يحدد طريقة انتهاء هذه الصراعات هو كيفية تعامل الأسرة مع أسباب المشكلات. فهل ستقودها إلى تكاتف عناصرها واتحادهم لإيجاد الحلول والاستقرار من جديد وتكوين خبرة مستقبلية سليمة في التعامل مع ما يماثلها من الأحداث؟ أو أن الضغط الناتج سيفوق قدرتهم على التحمل، وبالتالي سيبحثون عن مخرج للخلافات يدفعهم إلى هدم البناء الأسري بأكمله بالانفصال أو الطلاق؟ إن أكثر المتضررين من عملية الطلاق هم الأطفال، فتعد السنة الأولى من الطلاق هي أكثر الفترات صعوبة عليهم لانهيار المنظومة الأسرية بكل ما تحمله من أمان وسكينة وطمأنينة ودعم لهم، خصوصاً أن الطلاق يبرر الزواج الثاني للأبوين، فيتم إهمال الأطفال. وهنا تتشكل الفجوة التي تحدث فيها الاضطرابات النفسية والسلوكية والتأخر الدراسي، مهدداً ذلك بضياع مستقبلهم وانجرافهم في عالم مليء بالانحرافات والجرائم. لقد وصلت نسبة عقود الطلاق من 20 إلى 30% من إجمالي عقود الزواج في الوطن العربي، ويعود ذلك إلى أسباب عديدة، مثل قصر فترة الخطوبة وتردي الأوضاع الاقتصادية والخيانة الزوجية، فضلاً عن التعنيف اللفظي والجسدي للمرأة وسوء معاملة الزوج وإهمال المنزل. يبدأ حل المشكلات الأسرية من داخلها بامتلاكها عناصر التماسك من أمان مادي وأخلاقي واجتماعي وتوافق عاطفي بين أفرادها، كما أن الدول والمؤسسات الحكومية بداية من المدارس والجامعات معنية بالإرشاد والمتابعة النفسية للطلاب وتوعيتهم بمشكلات التفكك الأسري. ونصل الآن إلى الوسائل الإعلامية والثقافية والمبادرات المجتمعية، والتي لها دور كبير ومؤثر بالمساعدة في حل مختلف المشكلات الأسرية والوقاية منها والتوعية بخصوصها. فقرة بارزة من الكتاب. لقد أباح الدين الإسلامي الطلاق على كراهته كمنفذ أخير لحل المشكلات الأسرية، لأنه دين يشرع للحياة الواقعية التي يضطرب فيها الإنسان، ولأنه كثيراً ما يحدث في هذه الحياة ما يقتضي الطلاق، بل يجعله ضرورة لازمة متى تفاقمت هذه المشكلات واستعصت عن الحل وامتنعت كل جهود التوفيق والإصلاح والتحكيم. الخاتمة. إذن متى نستطيع أن نصف الزواج بأنه ناجح؟ إذا كانت السمة السائدة بين أعضائه هي الوحدة والاتفاق والسعادة والرضا عما تحققه لهم منظومة الزواج من إشباع حاجاتهم الشخصية والعاطفية، يضاف إلى ذلك المقدار الذي يستطيع فيه الزواج إبقاء نفسه دون خلافات ونزاعات، فطول فترة الاستقرار تبشر بنجاح الزواج وقدرته على مجاراة معايير المجتمع وحاجاته. غير أن حماية الأسرة من التفكك هي مسؤولية تقع على عاتق الدول أيضاً، لأن تبعات التفكك لا تؤثر فقط على الأسرة بل تمتد لتطال المجتمع. فالزواج هو خطوة تتطلب الكفاية بثلاثة جوانب محورية، وهي الجانب الصحي والنفسي والمادي. لهذا لا داعي للاندفاع في قرار الزواج، بل ينبغي التأني قدر الإمكان
ومراعاة المعايير الأساسية ليتمكن الفرد من اختيار شريك حياته المناسب، إذ إن الحياة الأسرية ليست وردية أو خالية من المتاعب كما يتصور البعض، فظروف الحياة متغيرة تتقلب معها العلاقات وطبيعتها، وأكبر دليل على ذلك ما شهدته طبيعة العلاقات الأسرية في مختلف المجتمعات على مر التاريخ.